بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السوبر المصري، اهلي وزمالك، زمالك واهلي. على مدار الاسبوع اللي فات ده كله تسأل اي حد تتوقع مين النهائي، يقول لك الاهلي وبيراميدز. الزمالك مش في المنافسة اصلا. الزمالك ما مش منافس اصلا للمنافسة. الزمالك عنده مشاكل وعنده حكايات وعنده روايات. واي واحد، صحفيين، محللين، مدربين، مذيعين، اي حاجه فيها يطلع يقول لك اصل الزمالك مش منافس. بيراميدز هو اقوى سكواد. بيراميدز هو مش عارف ايه. بيراميدز ده عنده الشيبي ومايلي ومش عارف ايه. الزمالك عنده مشاكل. طب انا بسأل بس سؤال، الزمالك عنده مشاكل؟ عنده مشاكل ماليه. طب هل فرقه الزمالك ذات نفسها كعناصر وحشه؟ تعالى كده نشوف. يعني مثلا عندك حارس المرمى، عندك صبحي وعواد والمهدي سليمان. عندك خط الدفاع، محمد اسماعيل، الونش، حسام عبد المجيد، وصلاح مصدق. طيب خط الدفاع دوت لو وحش، هل الاهلي هيبقى بيدلدل وعمال يلهس ورا حسام عبد المجيد، او ورا الونش قبل ما يجدد، او بيشوفوا عقد محمد اسماعيل فيه ايه؟ عمر جابر ناحيه اليمين. طب هات لي باك يمين في مصر غير عمر جابر ومحمد هاني. هات لي باك يمين، مفيش. طب باك شمال، عندك فتوح وعندك بنتايج. مفيش باك شمال في مصر اصلا. يعني باك شمال في مصر مفيش. الاهلي عمال بقاله سنه ونص عمال يحوم حوالين بنتايج، مش عارف. ده السكواد الضعيف بتاعنا. السكواد الضعيف بتاعنا عندنا في نص الملعب دونجا ما بيلعبش فيه، احمد ربيع ومحمد شحاته ومحمود جهاد وعبد الله السعيد وناصر ماهر واحمد حمدي. دول 6 موجودين اهم. طب هات لي واحد زي عبد الله السعيد في مصر، في مصر كلها. عبد الله السعيد، انا النهارده لما شفت التشكيل قلت طب نلعب بقى من غير عبد الله السعيد، اللي عبد الله السعيد عنده 40 سنه والناس بيقولوا خلاص تعب وبتاع. نلعب من غير عبد الله السعيد. عمل ايه النهارده الزمالك الشوط الاول؟ مقفل لعبه حلوه قوي بس ما بنطلعش بالكوره. ليه؟ لان مفيش عبد الله السعيد. عبد الله السعيد هو واحد بس. كان في الاسماعيلي، كان في الاهلي، كان في بيراميدز، كان في الزمالك. واحد بس عبد الله السعيد. احسن لاعب في مصر في اخر 20 سنه دي عبد الله السعيد، هو واحد بس. جناحات هي اللي عندنا بقى مشكله، غير اخوان بزيره مش موجود، فالجناحات عندنا مشكله وخط الهجوم. مع ان خط الهجوم برضك يعني ايه شغال شويه يعني شويه عودة الدباخ يجيب جون، سيف الجزيري كويس، ناصر ماهر، ناصر مش عارف اسمه ايه، المدافع المهاجم اللي كان بيلعب النهارده ده بصراحه يعني مش قوي يعني. بس النهارده اللي عجبني شخصيه احمد عبد الرؤوف. احمد عبد الرؤوف معرفش بقى اذا كان في حد يعني فاكره ولا لا وهو لعيب، بس انا فاكره كويس قوي. فاكره ليه؟ لان عبد الرؤوف دوت كان بيطلع، وكان الواد اللي اسمه اينو دوت كان راح مضى للاهلي، وكان الزمالك ساعتها بيديله بالجزمه وما كانش عايزه يخليه يلعب. ليه؟ لان احمد عبد الرؤوف غطى على اينو، بيلعب في نفس مركزه. احمد عبد الرؤوف وهو لعيب كان لعيب جامد، بس هو بقى ايه مستواه يعني، كان يطلع جامد قوي قوي ويضرب غطس شويه. بس هو كان في نص الملعب حلو قوي، كان لعيب نص ملعب استاذ يعني. وما خدش حظ جامد يعني هو لعيب، عشان الجيل اللي كان فيه اصلا كان جيل تعبان يعني في الزمالك. العشريه السوداء وممدوح عباس افندي. شخصيه احمد عبد الرؤوف النهارده ظهرت في الفرقه وهي بتلعب دفاع قدام بيراميدز. شخصيه عبد الرؤوف النهارده ظهرت لما نزل احمد شريف. لقى احمد شريف ده ما لعبش كويس، قام سحبه دقيقه 75. شخصيه عبد الرؤوف ظهرت من ساعه ماتش طلائع الجيش لحسام عبد المجيد. بلاش تطلع بالكوره، بلاش تباصي تعمل ميس باس، واحده اتنين 5 دقايق قام مطلعه. هو ده المدرب اللي انا عايزه.
هتنزل هتنفذ التعليمات اللي بقولها، مش هتنفذها اطلع بره. المرونه التكتيكيه اللي عند احمد عبد الرؤوف 4-4-2، خطه ضايعه، بس هو كان بيلعب ميديم بلوك، بيلعب تحت الكوره تمام 100 100. الدباغ اتصاب، غير طريقه اللعب شويه، بعد كده هو في الشوط الثاني لعب 4-2-3-1 وهكذا. احمد عبد الرؤوف مدرب جامد من ايام ما كان في بلديه المحله. النهارده هتقول لي طب ما مدرب جامد بيلعب تحت، عارف امكانيات فرقته ايه، عارف امكانيات الفرقه اللي قدام منه ايه، محترم قوي الفرقه اللي قدام منه. فمش هينزل يفتح صدره يلبس 3-4 تجوان يبقى كده كل سنه وانت طيب وتقول لي يلعب مهاجم. لا، العب كده اهو، العب بامكانياتك. انت عارف امكانيات الفرقه اللي قدام منك، عارف شراستها، عارف الضغط العالي الرهيب اللي بيعملوه بيراميدز. ضغط عالي غير عادي، انا ما شفتش كده. احنا مره واحده بس عملنا الضغط ده في الدقيقه 13، عملنا ضغط عالي غلطناهم، بعد كده ما كررناهاش. ليه؟ لان هم فلتوا بكره كل سنه وانت طيب جون. هم لو فلتوا بكره واحده انت ما ضغطتش كويس عالي عليهم، هم خلاص اخدوا الماتش رسمي. هو ما فتحش صدره، الراجل عارف امكانيات فرقته، لعب تحت الكوره، وقف مفتاح لعب، اهم مفتاح لعب في مصر، شيبي. النهارده فتوح عمل عليه ماتش استاذ. هو فتوح ده بقى تيجي ساعه الماتش يقول لك الشيبي، يقول لك اشرف حكيمي، يعمل عليه ماتش وينام بقيه الموسم. يعني هو الماتش الماتش الجاي نلعب ماتش الاهلي وبعد كده نام بقيه الموسم بقى، خلاص احنا مش عايزين منه حاجه تاني. هو ده فتوح، هيلعب ماتش 2 وخلاص، وهيتصاب كده كده عضله يعني والدنيا زي الفل معاه. بنتايج عمل ماتش ممتاز. انا اللي عاجبني احمد عبد الرؤوف وشخصيه احمد عبد الرؤوف وهدوء احمد عبد الرؤوف والعدل اللي بيلعب بيه احمد عبد الرؤوف مع اللعيبه وحب اللعيبه ليه، بدليل لقطه احمد شريف لما كان قاعد جنب منه بعد ما خرجه، قاعدين جنب بعض على الدكه، اخوات وحبايب. بيحب المدرب، مش متذمر على القرار اللي اخده اللي هو ينزله ويطلعه. شرح له وجهه نظره، الراجل متقبل 100 100 تمام. هو ده المدرب اللي انا عايزه، هو ده المدرب الشخصيه اللي تليق بالنادي الزمالك. اتمنى طالما الزمالك ما عندوش فلوس ومعهوش فلوس، مش لازم تجيب مدرب اجنبي، مش لازم تجيب مدرب اجنبي، عادي جدا اللي انت تلعب بمدرب مصري. مؤمن سليمان اول ما طلع واخد الكاس من مين؟ من الاهلي، وكان المدرب بتاعه مين؟ ما ينفعش يعني، عادي يعني، ما فيهاش حاجه يعني. ما تقولش ما ينفعش اهلي وزمالك مدرب لا. حسام البدري عمل نجاحات مع الاهلي، مؤمن سليمان عمل نجاحات مع الزمالك، خالد جلال عمل نجاحات، كان بيلعب كرة حلوه. ما فيهاش مشاكل لما تخلي احمد عبد الرؤوف. ليه مدرب اجنبي؟ ليه؟ ايه فكره المدرب الاجنبي؟ هيعمل ايه المدرب الاجنبي؟ احنا بنجيب مدربين اجانب درجه ثالثه ورابعه وخامسه، احنا ما بنجيبش يعني كارلو انشيلوتي ولا يورجن كلوب. عادي، سيب المدرب المصري، سيب احمد عبد الرؤوف، سيب احمد عبد الرؤوف يكمل وياخد التجربه بتاعته. كده كده هو الموسم بايظ، سيبه بقى. والجمهور اصلا بيدعمه، كفايه الجمله اللي قالها الجمهور الماتش اللي فات، العب كرة يا عبد الرؤوف، جمهور الزمالك في ظهرك. خلي الدنيا شغاله. ليه عايز مدرب اجنبي وتجيبه دولارات وبتاع؟ اصلا معكش فلوس. احمد عبد الرؤوف دوت يعني عشوه كده وغدوه وخلاص والدنيا اتعشت. ده ماتش الزمالك وبيراميدز. هنيجي بقى ماتش الاهلي. الفجر بتاع محمود البنا انا ما شفتوش في حياتي. يعني انا شفت كتير وقليل حكام، يعني من ساعه قدر عبد العظيم من ساعه قدر عبد العظيم، ماتش الاهلي والزمالك اللي في التسعينات اللي الزمالك اتسحب فيه. بس انا ما شفتش زي محمود البنا ده. يعني محمود البنا نفس الكوره دي، الاهلي وبيراميدز نفس الكوره، من كام شهر حسبها ضربه جزاء للاهلي وامام عاشور دخل ضيعها. نفس الكوره. طب انت الكوره ديت يعني ايه اللي يخليك ما تحسبهاش؟ هو امتى التحكيم هيفضل مع الاهلي على طول الخط؟ بس ده ان كان بيدل فبيدل على المنظومه الاعلاميه القويه للاهلي والسوشيال ميديا اللي الحكام مرعوبين منهم.
ما لو كان حسب الكره دي جمال جبر ما كانش سابه، ما كانش حكم للاهلي تاني، ما كانش شاف الملعب مع الاهلي تاني، ما كانش شاف الفانيلا الحمراء دي تاني في الملعب. ده بيدل على ايه؟ بيدل على منظومه اعلاميه قويه وسوشيال ميديا والجان والدنيا شغاله وهم اقوياء، واحنا في اضعف فتراتنا. اضعف فترات نادي الزمالك هي الفتره اللي احنا فيها دي. احنا مجلس اداره نادي الزمالك هو فالح اللي هو يطلع بيان تهنئه لاحمد دياب، وتهنئه للعتال، وتهنئه لوزير الشباب والرياضه، وتهنئه لوزير مش عارف ايه، وتهنئه لمين، وتهنئه، هو باعت بس برقيات تهاني. هو ده مجلس الاداره اللي بيعمله. انما مجلس الاداره بيشتغل بيعمل ايه؟ ما بيعملش اي حاجه. يروح بقى يفتح ملعب كوركيه، فريق اليد يخسر ومصروف عليه ملايين، خلاص يعني من فشل لفشل لفشل لفشل، ومجلس اداره فاشل، والواحد زهق من مجلس الاداره، وزهق من حسين لبيب والشله اللي معاه اللي المفروض ما يخشوش مجلس الاداره تاني. خلاص يعني الواحد زهق. اتعلم يا اخي من الاهلي حاجه، اتعلم يا اخي، اعمل لجان الكترونيه يا اخي زي جمال جبر، اعمل اي حاجه في حياتك بدل ما انت قاعد كده اهو طيشه وقف قيد والدنيا بطيخ. ايه راي حسام المندوب في جوميز اللي كان بيقول لك دي شهاده ميلاده 100 عقبه؟ ايه رايك يا حسام المندوب؟ لسه برضه شهاده ميلاده 100 عقبه هو والناس اللي معاه بعد ما وقفوا لك القيد. مجلس اداره يعني على الله حكايته، مش عارف حتى يعمل بيان ضد التحكيم، مش عارف يعمل بيان ضد التحكيم. انما الاهلي بصراحه يعني قوي، اقوياء، مش هقدر اتكلم اكتر من كده. يعني اللي حصل النهارده ده اكبر دليل ان الحكام خايفين من الاهلي وجمال جبر والمنظومه الاعلاميه بتاعت الاهلي. الحمد لله ان الماتش الجاي بحكام اجانب، لان هي العمليه مش ناقصه نصايب اصلا ومش ناقصه بوظان. فالحمد لله رب العالمين الحكام الاجانب في الماتش الجاي، وربنا يسهل، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله الزمالك هيكسب الماتش الجاي ان شاء الله. يعني كل المؤشرات اللي بتقول الزمالك هيخسر انا ببقى متفائل بيها، ببقى متفائل. الناس اللي بتقول الزمالك ما يروحش والزمالك هيجي والزمالك ما يجيش والزمالك مش ببقى متفائل جدا. ان شاء الله الزمالك هيكسب الماتش الجاي، وان شاء الله الزمالك يكسب الاهلي في نهائي السوبر. سلام.